انت هادي مشهور السناب. ايوه اهلا. تاكل بروست. ايوه مشهور السناب تاكل بروست. انت تاكل سوشي. انت تاكل سمك. على اساس نشوف نقول متواضع. ما شاء الله. انت المشهور هادي؟ ايوه اهلا. ما شاء الله، كيف كذا حالك؟ دائما المفروض مع المشاهير ناس. الله يسعدك. لا بس كنت في المستشفى عندي موعد سريع. مشهور تتعور؟ ايش يا عمي انت مخربوطي؟ انت جنبك كاش ولا شبكه؟ كاش. مشهور وتدفع كاش. ايش يعني؟ كاش الحساب. هذا كله عشان قهوه واحده بس؟ فزلك بس.